السلام عليكم. بدون مونتاج سأقوم بإزالة انفيديا وأثبتها معكم من جديد. إذا أول شيء سأذهب إلى سطح المكتب، ثم أبحث عن البرنامج الذي أستخدمه في الشروحات. هذا هو البرنامج iBeacon Installer. جميل، أنقر عليه. Bureau sécurisé. بعد نقر عليه أضغط على نعم. Contrôle de الرسالة التي تظهر المعهودة الخاصة باسم المستخدم أضغط على نعم. جميل، فتحت معي قائمة البرامج المثبتة. الآن أمامي قائمة البرامج. NVDA list. Set zip plan Paxi Capture. Paxi Suite. Asus Marge. ATK Package. Asus Keyboard. قائمة البرامج أنا سأضغط على N NVDA 2025.3 case à cocher non coché. NVIDIA 2025.3 أقوم بالتحديد عليها بالمسافة، Coché. ثم أضغط Tab. Désinstaller sélectionner bouton. Désinstaller sélectionner. Désinstall أو Uninstall Selection، إلغاء التثبيت المحدد. Désinstaller. أنقر عليها بإدخال ثم أتحرك Tab. Annuler boot list. Démarrer le bouton. أتحرك 3 مرات حتى أجد البدء الآن أو start maintenant أو start now لا أو ربما démarrer. List. Démarrer le bouton. démarrer there. أنقر عليها. ملاحظة، بمجرد أنني أنقر عليها سوف يتعطل عندي الصوت ولم أستطيع أن أتحكم في الكمبيوتر إلا إن نديت على الراوي. في ويندوز 10 و11 تضغط Ctrl Windows Entry. أنا سأضغط على ديماري. ها هو قد اختفى الصوت. للإشارة أنا أستخدم إضافة ملتي لانج مع الإيلوكونس وأصوات الأكابيلا في السابق 5. جيد، أنا الآن لا يوجد عندي أي قارئ شاشة. لا يوجد عندي. سأنادي على الراوي. Ctrl Windows Entry. désinstaller fenêtre, analyse avancée case à cocher activée. هنا Espace. حتى نفهم الفكرة جيدا. لتثبيت البرنامج أول مرة Analyse avancée case à cocher désactivée. ستجد أناليز أفانسي تقوم بالتحديد عليها. Nettoyer automatiquement case à cocher désactivée. وستجد نتوياج أوتوماتيكمون أو تنظيف تلقائي تحدد عليها حتى تظهر معك. نتوي أوتوماتيكمون عليك ألا تحدد. Analyse avancée case à cocher désactivée. قبل أن تحدد. Nettoyer automatiquement case à cocher désactivée. أي بمعنى تحدد نتوي أوتوماتيكمون هي الأولى. Espace. Activé. ثم تحدد. Analyse avancée case à cocher désactivée. Espace. Activé. أما إذا قمت بالتحديد على Analyse avancée case à cocher désactivée. فلم تجد. Nettoyer automatiquement case à cocher activée. Espace. Désactivé. فلم تجد نتوياج أوتوماتيكمون أو تنظيف تلقائي. Analyse avancée case à cocher désactivée. هذه أناليز أفانسي وهذه. Nettoyer automatiquement case à cocher désactivée. أنا سأحدد. Analyse avancée case à cocher désactivée. Espace. Activé. إذا سأرجع Shift Tab. Sélectionner S. لاحظتم يعني Analyse avancée case à cocher activée. الأخرى اختفت. إذا أنا سألغي التحديد عن أناليز أفانسي. Espace. Désactivé. Nettoyer automatiquement case à cocher désactivée. Espace. أحددها. Activé. ثم أحدد. Analyse avancée case à cocher désactivée. Espace. Activé. هكذا. ثم أضغط على Analyser. Bouton. تنظيف الآن. iBit un installer 3 février 1970 fenêtre. Désinstaller fenêtre. وأنتظر. ما علي إلا الانتظار. أنتظر فقط. Désinstaller fenêtre. Annuler. Bouton. أنا ليش أنيلي يعني الرجوع إلغاء. أنا لم أفعل أي شيء. سأنتظر. فيديو بدون مونتاج. بدون مونتاج حتى يفهم الجميع. أنا أنتظر. أقسم بالله والله لم أقطع شيء. سأرسله رغما عن أنفه لأن الأسئلة تتكرر وشروحاتي تذهب في مهب الريح. Reste fenêtre. Annuler. Bouton. لا زال ينظف. لا زال يبحث عن المسارات الموجودة داخل الانفيديا. لماذا عندما أضغط على البدء الآن أو ديماري يختفي الصوت؟ لأنه من الأساس في الواقع عليك إذا أردت إزالة Terminer. Bouton.
إزالة نظيفة من المستحسن أن تقوم بتعطيلها أولا، يعني لا تقوم بإزالة أو إلغاء تثبيت النسخة وهي مفعلة. إذا هذا ما يقوم به البرنامج، يقوم بإلغاء تفعيلها ثم يبدأ في إزالتها أو إزالة تثبيتها. إذا سمعتم هنا تيرميني أو إنهاء، سأتحرك تاب. Créer une sauvegarde case à cocher désactivée. إنشاء نسخة احتياطية créer un sauvegarde، ضروري أن تقوم بالتعطيل، ضروري أن تعطلها. Ouvrir le fichier rapport après nettoyage case à cocher désactivée. هذه أيضا قم بتعطيلها. Sélectionner S, liste contrôle d'entête. اضغط على تاب Annuler, bouton. Tab. Terminer, bouton. ثم اضغط على التيرميني. Espace. Ibit an installer 3 février 1970 fenêtre, reste fenêtre. الآن سننتظر قليلا حتى تظهر معنا واجهة البرامج المثبتة. سننتظر. Reste fenêtre, annuler, bouton. لا زال لم Ibit an installer 3 هو février 1970 fenêtre. قد أظهر لنا واجهة البرامج المثبتة. إذن Ibit an ماذا أفعل أنا؟ سأقوم بإغلاق كل شيء. barre des tâches volet. أنا الآن في سطح المكتب في البار دي تاش. جيد. إذا ماذا أفعل؟ لكي ينجح معي ما فعلته وتنجح معي فكرة إزالة التثبيت، لابد من إعادة تشغيل الكمبيوتر، لأن هناك ملفات عالقة فوق الرام، على الرام أن تنساها، ولكي تنساها الرام سأقوم بإعادة تشغيل الكمبيوتر، ثم ستظهر معي رسالة اسم المستخدم التي ظهرت معنا في الأول، نوافق عليها، نضغط على نعم، ثم سأشرح لكم البقية بعد إعادة تشغيل الكمبيوتر. بعدما ظهرت لي الرسالة لم يكن لدي وقت حتى أفتح مصور الشاشة، ظهرت معي الرسالة وضغطت على نعم. الآن سأنادي على الراوي. Bureau list, action. جميل. ثم سأضغط على ويندوز حرف R. Exécuter boîte de dialogue. هنا سأكتب A. R Nouvelle ligne. Suggestion P. P. Suggestion P. P. Suggest D. D. Suggest A. A. Suggest T. P. A. Ouvrir. App data. App Modification. Data. App Data. App data. ثم سأنقر على آخر ملف في الأسفل Roaming. roaming. ثم سأبحث عن NVIDIA بحرف الألف مقصورة. Nvidia 13/20. كما Sélectionné. تلاحظون NVIDIA غير موجودة، وهذه NVIDIA يعني NVIDIA هذه خاصة بالشاشة. Modifier le Nvidia. يسألني بعض المرضى النفوس الذين ينتقدونني دائما حول ما أنشر، فقط أنا للتوضيح في هذا الفيديو سأتطرق لنقطة بشكل سريع. أنا عندما أنشر فقط من حقي أن أنشر ما أشاء، وليذهب من ينتقدني بطريقة غير بناءة إلى الجحيم. أنا عندما أجد منشور وأراه من منظوري خاطئا أو يستحق المزيد من المعلومات أو يستحق مزيد من التفاصيل، أنا أنشره بالذكاء الاصطناعي، أنشره بيدي. هذا لا يعني أي متطفل أو أي مريض نفسيا. أنا أنشر ما يفيد أصدقائي. إذا كانوا أصدقائي يرون بأن منشوراتي غير مفيدة فليتركوا لي تعليقات بناءة وينتقدوني من النقطة التي يرونها غير مفيدة لهم. إذن هؤلاء ينتقدونني بأنني أسرق منشوراتهم. أنا لا أسرق منشورات أي أحد. كما أن اليوتيوب عندما ترى فيديو قد تكلم عنه يونس بروين، ترى مئات الناس يعني تنشر نفس الفيديو، لكن يختلف الصوت، يختلف التصوير، يختلف المنهج والمنهجية. لكي أكون صادقا مع الجميع، أنا لا أسرق أي منشور. إذا أردت منشورك ألا يسرق، اتركه مخزونا في حاسوبك ولا تنشره، أو اذهب ووثقه بأوراق يعني توثيق الملكية الفكرية، وعيب عليك أن تقول يعني بعد ذلك أن شخصا ما قد سرق منشورك، لأنك لديك كل الحق في متابعته قانونيا بكل التفاصيل. Nvidia. جيد. أنا كما ترى هنا عندي NVIDIA Moslantols. Nvidia. لأن بكل بساطة
قام ذلك البرنامج الذي يزيل القارئ الشاشة من جذوره بإزالة حتى المسار. لماذا؟ لأن الإنفيديا تكون موقفة. ولماذا ذكرت السرقة والأشخاص السفهاء؟ لأن أحدهم قال في مرة بأنني لماذا سأستخدم هذا البرنامج ما دام أنه يترك مخلفات البرنامج؟ لأنك يا غبي عندما تزيل قارئ الشاشة لم تزيل مصدره من المجلدات المتبقية. لماذا؟ لأن قارئ الشاشة أساسا هو شغال. إذا أردت أن يزيل لك كل الملفات المتبقية في حاسوبك عليك إيقاف قارئ الشاشة أولا. إذن قمنا بإزالة قارئ الشاشة بشكل صحيح. لا زال هناك مجلد واحد. Acapla Group. هذا لأن عندي أنا الأصوات في السابق 5. Roaming. قمنا بإزالة أكابلا جروب أيضا. والآن سأقوم بتحميل نسخة الإنفيديا من أجل تثبيتها معكم. نذهب إلى اليونيجرام. Unigram. هنا Unigram fenêtre. Diffusion. ثم تدخل إلى Échange Deck وتبحث عن Aller en bas. Partage. Lien. نسخة Younes Berouine. Ouvrir le fichier. Liste des NVDA échange ou tech 2025. NVIDIA Échange Deck 2025.3. Mus NVDA إذا لم تعثر عليها توجه Lien. Recherche. Échange tech. 2110 abonnés. توجه إلى اسم القناة وعدد المشتركين. انقر عليه. Nouvelle recherche. Ouvrir le plus de retour. Échange tech. Média. Shift Tab حتى تصل إلى ميديا. افتحها باليمين. Fichier. Recherche. اكتب هنا N. Nouvelle V D D. A. تحرك تاب. NVDA échange tech 2025.3. كما ترى تضغط على تحميل. Ouvrir le fichier. أنا قمت بتحميلها من قبل. بعد الانتهاء من التحميل أتوجه إلى مسار التحميل. Barre d'état. يا إما أن أنقر على أبداتا ثم أنقر على داونلود، يا إما أن أنقر على اسم المستخدم الخاص بالحاسوب ASU 1/29 وأنقر sélectionné. على داونلود، يا إما أن أنقر على CPC ثم أنقر على زر الرجوع ثم أنقر على داونلود. ASU explorateur mode volet des détails vue détails autres barre d'adresse actuelle juste ajouter un nouvel ASU mode volet des volet de vue d'éléments liste en celle. كل الطرق تؤدي إلى روما. أنا أضغط على الداونلود. télécharge. ها هي. Aujourd'hui. بعد أن نقرت على الداونلود أنقر على Unigram. Aujourd'hui Unigram. groupe. Accéder à la table vue d'éléments 0/4. NVDA échange tech 2025.3.rar. إذا ماذا ستفعل هنا؟ ستقوم بتحديدها Espace. NVDA échange بالمسافة. بعد أن تحددها بالمسافة أصرخ حتى لا يزعجوني. تضغط على Application. Élément de menu 1/5. Touche de menu Alt. 1. تبحث عن RAR أي fenêtre contextuelle fenêtre WinRER. WinRAR تفتحه باليمين. Fenêtre contextuelle extraire vers NVDA. ثم تضغط على Extraire vers NVDA. Unigram. لننتظر سويا فك الضغط عن هذه النسخة كما قلت بدون مونتاج. النسخة حجمها 600 ميجا. Unigram explorateur de fichiers fenêtre. كما ترون تم فك الضغط عن النسخة. أضغط على ألف مقصورة. NVDA échange tech 2025.3 3/3. جميل. إذا هنا فتح معي الملف الثاني الذي يحتوي على الأدوات. أول ملف يوجد هنا هو 1/1 sélectionné. ملف أو صوت يحتوي على بعض المؤثرات التي تستعمل عند تثبيت النسخة. أنا وضعتها. Plutôt cette hier groupe NVDA 1/1. هنا ملف يسمى NVIDIA فيه ملحقات الانفيديا. Il y a longtemps -bas start -bas باي ستارت انفيديا. إذا نقرت على هذا الأخير سوف تشغل النسخة كنسخة محمولة. -bas install -bas NVDA باي انستال. إذا نقرت على هذا الأخير أيضا سيبدأ في تثبيت النسخة بتثبيت صامت. إذا أردت التثبيت التلقائي تنقر على هذا المجلد. hier groupe
NVDA, NVIDIA ثم تضغط على ألف مقصورة N, IR Group, quitter la table, accéder à la table vue d'éléments, 0 par 4, NVDA-baslav.exe, NVIDIA.x. إذا نقرت عليه يتم تشغيل النسخة كنسخة محمولة سواء بهذه الطريقة أو بالطريقة الخاصة بستارت. 1 sur 1, il y a longtemps, -start- كما قلت لك بعد ذلك تبدأ بتثبيتها بالطريقة التقليدية. مفهوم؟ إذن كل الطرق تؤدي إلى روما. أنا سأثبتها عن طريق هذا الزر. -bas install -NVD, سأنقر عليه ثم ستأتيك رسالة هنا Windows Defender Smart Screen Windows Defender سواء على ستارت سواء على انستال. ماذا ستفعل؟ الكثير من الإخوان يقولوا أنا أريد أن أوقف الويندوز ديفندر، حتى ولو قمت بإيقاف الويندوز ديفندر هذه الرسالة تواجهك. إذن لا تقم بتوقيف الويندوز ديفندر. تحرك تاب Lien, information complète, عرض مزيد من التفاصيل Information pas une complète. commande du narrateur. تنقر عليها بمفتاح الإدخال ثم تحرك تاب مرتين. Windows, exécuter quand même, Execute quand même. فتح على أي حال. انقر عليها. أنا سأستبعد الراوي حتى يبدأ التثبيت. sortie du narrateur. انقر على Execute quand même. جاري الآن تثبيت قارئ الشاشة، نرجو الانتظار. جاري الآن تثبيت قارئ الشاشة، نرجو الانتظار. فما عليك إلا الانتظار يا أخي الفاضل، انتظر، لا تقم بعمل أي شيء لأن نظام التثبيت جاري الآن، ولا تلمس أي شيء، فقط انتظر. لا تنسوا الاشتراك في قناة تبادل المعلومات التقنية. لا تنسوا الاشتراك في قناتي أو في قنواتي فضلا منكم إذا أحببتم محتوانا. أهلا بالجميع، انتظروا فقط. كما سمعتم رنين، ها هي Chargement DNVDA. View ELA's patienter. بدأت في التكلم، بعد ذلك ستبدأ في التكلم. انتظروا، لا تلمس أي شيء. Inconnu non disp. Bureau Securize. هنا Mise a grave jour des extensions. Des هنا extensions and et mises a grave jour. Ready mirrors NVDA pour activer less modifications. هنا انكوني نون ديسبونيبل، يعني رسالة ظهرت من اسم المستخدم. تحرك بالسهم اليسار إذا كان حاسوبك باللغة الإنجليزية أو الفرنسية، تحرك مرتين ثم انقر على إدخال. Inconnu non disponible. Securite Windows dialog. Securite Windows vous les vous autoriser les réseaux publics et prives a grave. هذه هي الرسالة التي أقول سالمتم لكم. يا أبطالي، تم التثبيت بنجاح. مع تحيات أخوكم يونس بروين. هذه هي الرسالة كما قلت الذي يعترضها الديفندر. Security Windows. المهم الرسالة يبدو أنها ظاهرة، إذا تخطيتها فلم تشتغل النسخة، حتى أن النسخة لم تقلع، لأن هناك رسالتين في الخلفية، رسالة اسم المستخدم ورسالة البارفو. إذن كيف سأتخطاها؟ كيف سأشغل النسخة؟ كما سمعتم في الخلفية تم التثبيت بنجاح، لكن النسخة لم تشتغل. لم تشتغل، أنا متوقف. ماذا أفعل؟ أضغط على Alt مع الاستمرار دون أن أزيل أصبعي من على Alt، ثم أضغط Tab 1 2 3 4 ثم أنزل أصبعي على Alt لأرى ما سوف يحصل. كما رأيتم ظهرت رسالة اسم المستخدم. أتحرك مرتين بالسهم اليسار ثم أضغط على Enter، مباشرة ستشتغل النسخة. لاحظوا. Chargement DNVDA. View ELA's patienter. كما لاحظتم، انتظروا، لا تلمسوا أي شيء. Inconnu non disponible.
Sécurité Windows dialog Sécurité Windows vous autorise les réseaux publics et privés à grave accéder à grave cette application? Le perfil Windows bloque certaines fonctionnalités de Acapella Infovox 3 sur tous les réseaux publics et privés. Acapella Infovox 3 Editor Acapella Group. يبدو أن الرسالة قد توضحت لديكم الآن ما يجعل الإنفيديا يحصل فيها مشاكل هي هذه الرسالة، لا يمكنكم تخطوها إذا لم توافقوا عليها، فلم تشتغل معكم النسخة بنجاح. إذن Mise à grave jour d'extensions. كيف أقوم بتغيير الصوت إلى اللغة الفرنسية؟ مثلا أنا سأغير الصوت إلى اللغة الفرنسية، أضغط Insert Control السهم اليسار Voix Heather 22 KHQ. ثم دون أن أنزع أو دون أن أشيل أصبعي على Insert وكنترول أنزل إلى الأسفل، Voix Margot 22 KHQ. ثم دون أن أنزل أصبعي على Insert وكنترول أضغط على حرف ألف أضغط على حرف همزة على الواو يعني حرف السي. Configuration sauvegardée. إذن دعونا نعيد سماع تلك الرسالة. Sécurité Windows. Inconnu non disponible. Sécurité Windows dialogue. Sécurité Windows. Voulez-vous autoriser les réseaux publics et privés à accéder à cette application? Le pare-feu Windows a bloqué certaines fonctionnalités de Acapella Infovox 3 sur tous les réseaux publics et privés. Acapella Infovox 3 éditeur Acapella Group. إذن سأقوم بإرسال لكم هذه الرسالة. Inconnu non disponible. Sécurité Windows ligne 1 colonne 1 sur 3. Inconnu non. Sécurité Windows dialogue. لكي أتجنب تخطي هذه الرسالة ماذا أفعل؟ أضغط على Insert Control Tab Mode navigation par objet. Navigation Mode web. Mode Web Mode balayage. Mode Balayage. إذن أبدأ بالنزول بالسهم الأسفل حتى أجد سماح 1 2 3 4 5 6 7 Voulez-vous 8 privé à le pare-feu 10 Acapella Info 11 graphique. 12 Acapella Infovox 3. 13 Éditeur. 14 Acapella Group. 15 Afficher plus bouton. Afficher plus. 16 Autoriser bouton. 17 مرة أنزل 17 مرة ثم أنقر على إدخال. Invoquer. Afficher plus bouton. NVDA Échange Tech 2025.3. Explorateur de fichiers. Vue d'éléments liste. جيد. Démarrer bouton الآن bascule. النسخة ثبتت معنا بنجاح. ثبتت معنا النسخة بنجاح. Configuration sauvegardée. دعونا Configuration نعيد sauvegardée. تشغيلها مرة أخرى. Alt N أو ألف مقصورة ستعيد تشغيل النسخة عادي جدا دون أدنى مشكلة. تشتغل Chargement de عادي NVDA. جدا. Veuillez كما patienter. سمعتم. Installation error dialogue en error occurred will. Trying to install dependency. Non type object no attribute. OK bouton. هذه الرسالة installation error خاصة بإضافة ناطير جنرال. تضغط أوكي Démarrer bouton bascule non. ثم تعيد تشغيل قارئ الشاشة انفيديا. هذه خاصة ببعض الإضافات. Chargement de NVDA. إضافة Veuillez تحول النص patienter. إلى Installing كلام. dependency dialogue required library. Format. ها هي الآن تضغط على أوكي. Installing dependency هو يقوم بتثبيت المكتبات. native يعني speech general. تلك الرسالة ستظهر لك بأن المكتبة التي عندك أصبحت خاطئة. اضغط أوكي وأعد تشغيل النسخة حتى يبدأ في تثبيت مكتبة. هذه المكتبة التي تم تثبيتها الآن هي خاصة بإضافة تحويل النص إلى كلام. تضغط أوكي Enfant. ويعيد تشغيل قارئ الشاشة انفيديا. كما ترى هذه هي المشكلة التي تظهر مع أخي الدكتور محمد زيد. Démarrer bouton bascule. كما تعلم Bureau. النسخة الآن تشتغل عادي. أعيد تشغيلها مرة أخرى. لم تظهر معي رسالة الخطأ. انتظروا ثم استمعوا. عادي جدا. لم Bureau تظهر list. أي Asus رسالة 1 sur خطأ. 30. هذا هو شرحنا لهذا اليوم. أتمنى أن يفيدكم إن شاء الله. بالتوفيق لكم. والفيديو حتى ولو سمعتم شيء أو رأيتم شيء فأنا لم أقم بحذف أي شيء، فقط خذوا المفيد من هذا الفيديو. فأنا لم أقم بمنتجته